السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. دائما اثاث ثقة تجيب لكم غير جديد وتجيب لكم سلعه وسومه. اليوم جبنا لكم chambre royale، حاجة من نوع رفيع، سميناها ميلكا bois hêtre، حاجة fort وسلعه وسومه. حنا عند اثاث ثقة دائما عندنا جديد وعندنا السومه ان شاء الله بربي. جبنا لكم هذه ميلكا، la garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 80، الطول تاعها فيه 2 متر 30. La finition خاوتي ما نحكيلكمش، ونتحداك تلقى هذه ال chambre بهذا السومه. انا راني هنا خاوتي خواتاتي، وحنا دائما نخمو على المشاهد تاعنا ونخمو على المشتري تاعنا اللي يجي لعندنا، يدخل عند اثاث ثقة يديها حاجة سومه وش نقول لكم la finition، ويروح منا فرحان. وكي ندخلوا لعنده لدارو ان شاء الله même هو يفرح بينا. bois hêtre حاجة من نوع الرفيع. هذه ميكا درنا لها السعر تاعها ب 18800 برك، بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. اثاث ثقة راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. دوك تضربوا عليها لمحه وعاودنا عطينا رايكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا نظرة على هذه ال chambre اللي سميناها ميلكا، والسعر تاعها نعاوده لكم ب 18800 برك باطل. ونتحداكم تلقاو هذه ال chambre بهذا السعر، نحن نقوله لكم تبعوا كاع السوق تلقاو هذا الاف بهذا ال numéro. انا راني je suis là. اثاث ثقة دائما تخمم على المشاهدين تاعها وعلى المشترين تاعها. السعر تاعها نعاوده لكم ب 18800 برك، بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي، نبدا لكم بالباب الاولى. بسم الله. الباب الاولى هاي لكم، la finition ما نحكيلكمش، toujours bois hêtre ال finage تاع le bois يبان حاجة من نوع رفيع. بسم الله. نبداوكم بالباب الاولى اللي درنا لها 4 les étagères، زدنا لها ال tiroir هنايا مخدومة في ال plein، حاجة fort تلفت خيرك. يلا نعاودو نولو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا لها deux portes، مخدوم الزيت تاعها ب l'incision، l'encadrement كاع bois hêtre، حاجة من نوع رفيع. ندخلو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها شوفوا يا خوتي تلفت خيرك. يلا هنا مخدومة بال plein، هنا مخدومة بال plein، ندخلو فيها 4 من الناس نتخباو لداخل نتخباو، حاجة géant وحاجه من نوع رفيع. خوتي هنا تجي التراقي تاعكم، هنا درنا لها étagère. La finition خوتي ما نحكي لكمش، هنا خدمناها بال finage لداخل. تبعوني خوتي تشوفوا، خدمناها داخل بال finage على حساب les couleurs تاع les séparations. نروحوا للباب الرابع. الباب الرابعة اللي خدمناها 4 les étagères كذا ومثله، يعتبر 5 طبقات. هنا زدنا لها ال tiroir تاعك، La finition هاي ليكم خاوتي. هذه la chambre مخدومة style Louis-Philippe، هذا style Louis-Philippe style français. هاي ليكم la finition خاوتي في la garde-robe. نروحو ل le lit تاعها. Le lit تاعها اللي خدمناه فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. L'encadrement خدمناه كاع bois hêtre، هنا بال anti-tache premier choix، حاجة شابه. Les coiffeuses تاعها هام ليكم خاوتي، درنا لها deux tiroirs، قاعة زجاجية، هنا deux tiroirs. La finition خاوتي كيما تشوفي la garde-robe، تشوف les tables de nuit، même ال freinage تاع اللوح تحت يبان. هنا ما نحكي لكمش. ها tiroir deuxième، هنايا تركيا. حاجة من نوع الرفيع. روحوا les lits تاعها، ها ليكم خاوتي، يخرج كاع bois hêtre، freinage واحد. واش تشوفي la garde-robe، تشوفي les tables de nuit، تشوفي ال petit dossier تاع البنك، خدمة واحدة. حاجة من نوع الرفيع. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة. هاي ليكم خاوتي، finition وحده، جاية عريضة فيها 60، درنا لها 3 tiroirs. l'avant هنايا درنا لها 3 pieds. وراهم les tiroirs تاعها خاوتنا. ال freinage هاو ليكم خاوتي، freinage واحد. هاهم les tiroirs تاعها toujours راهي تركيا. شو ال tiroir تاعها الله يبارك قدمك، يرفد خيرك. يلا هذا واحد، هذا زوج، وهذا ثلاثة. toujours عند أثاث ثقة تلقى غير صحيح. المتابعين تاعنا جاو لينا للمحل، شافوا ال hêtre 24 مليون 25 مليون، وقالوا لنا حنا من المتابعين تاعكم والسومه، حنا ماذا بينا ديرونا prix spécial. اثاث ثقة خمت عليهم وجابت لهم bois hêtre، حاجة من نوع رفيع، سميناها ميكا في quatre portes، فيها 2 متر 80، la hauteur تاعها هنايا الطول تاعها 2 متر 30. السعر تاعها درناه ب 18,800 برك، بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي toujours المتابعين تاعنا هذه حاجة يعرفوها، نديركم دائما نديركم ال pack promotion عند اثاث ثقة. هذا ال pack ما يتنحاش، matelas D30، ال sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند، 3 ملايين برك. au lieu تاع اللي تجي تشريه من القليعه طب 5 مليون، عند اثاث ثقة 3 مليون برك. خاوتي واش نقول لكم، تابعونا وراسلونا، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.